احكي لكم قصتي اللي حصلت بيني وبين مرات خالي. انا اسمي محمود، بطل القصة ديت، وبيدلعوني ويقولوا لي يا حودة. سني بالظبط 25 سنة في وقت القصة ما انا بحكي لكم دلوقتي. مرات خالي اسمها سالي، عندها 40 سنة. بس سالي دي يا جماعة تشوفوها تقولوا واحدة عندها 25 سنة 20 سنة. انا كنت دايما بقول لها قال انت يا مرات خال ما بتكبريش ابدا. قالت لي ليه يا حودة؟ قلت لها اصل انا شايفك جميلة على طول، وشايفك كده يعني ما بتكبريش، انت بتصغري على فكرة. قالت لي وانا اعتبر دي معاكسة ولا دلع منك؟ قلت لها اعتبرها دلع مني لمرات خالي العسل. خالي بقى اسمه عصام، السن بتاعه 45 سنة. مشكلته في الحياة انه ما بيقعدش في البيت بتاعهم 24 ساعة على بعض، دايما مسافر، والسفر بتاعه متكرر. وده اللي أدى خلى مرات خالي تعمل اللي تعمله معايا في القصة دي. عملت معاه ايه يا حوته؟ الحكاية بتبتدي من عندي ما خالي رن عليا في يوم من الأيام وقال لي تعالى يا محمود عايزك. قلت له خير يا خال. قال لي يا تعالى عايزك ما تقعدش تلقي معايا كتير في التليفون. خدت بعضي وركبت التاكسي من قدام البيت. ما هو البيت بتاعهم من البيت بتاعنا ما بيبقتش بالظبط نص ساعة في السكة بالتاكسي. يدوبك وصلت لقيت خالي مظبط الشنطة بتاعت السفر، ومرات خالي لابسة العباية وعمالة تعيط. بقول لها انت بتعيطي ليه يا مرات خال؟ قالت لي خالك لسه ضاربني دلوقتي. ضاربها ليه يا خال؟ قال لي يا ابني انا كل شويه لما اجي مسافر تقعد تقول لي هو انت كل شويه مسافر، انت قاعد، انت معرفش ايه. الوليه دي عايزه تخرب بيتنا يا محمود، ومش هينفع الكلام اللي هي بتعمله ده. وبصراحه بقى الكلام ده لما خدته في جنب وسالته وقلت له انت بتضربها ليه، وبصراحه بقى الحوار ده وشها فقر عليا. قلت في عقلي بالي حد يطول معاه يكون واحده زي القمر ديت؟ ما هي مرات خالي مش جمال طبيعي، ده جمال رباني كده، مش بتوع اللي هم المكياج ولا بتوع البتاكير والمناكير ولا الكلام ده كلاته. دي حاجة كده طالعة طبيعي، حاجة رباني كده، سمنة بلدي زي ما بيقول. قال لي انت مالك سرحتي في ايه يالا؟ قلت له مفيش حاجة يا خال، بس بصراحة هي معاها حق. قال لي معاها حق في ايه يعني؟ قلت له يا خال انت انا من يوم ما طلعت على وش الدنيا ديت هو انا شايفك مسافر، وكل شوية مسافر مسافر، وكل حتى ما اسأل عليك مسافر مسافر مسافر. بص يا خال، اي واحدة في الدنيا ديت لها حقوق، انما انت ما انتش عارف حاجة في الحقوق خالص. لقيت وشه كشر كده وحسيت ان هو زعل مني. قلت له ما تزعلش، انا اما اقول لك الكلام ده احسن ما واحد غريب يقوله لك يا خال. هي لها حقوق عليك وانت لازم تلبيها، وبعد انت ما صغيرين، انت واحد عندك 45 سنة، واللي انا اعرفه ان انت بتسافر وانت عندك 18 سنة. واصلا انت لما بتنزل اجازة ما بتقعدش 24 ساعة في البيت على بعض، بتبقى مع اصحابك يا بتبقى بتعمل شغل تاني على حسب الشركة اللي انت شغال فيها. حتى انت اجازتك مقضاها في شغلك. قال لي يعني اعمل ايه؟ قلت له انت تعمل ايه؟ تروح الرحلة ديت وتخلص شغلك وما عدتش تسافر تاني. قال لي خلاص ماشي، بس احنا عايزين نراضي الولاد بقى، تراضيها ازاي؟ قلت له سيبها عليا. سبت خالي في الانتريه ودخلت لها اوضه النوم. اول ما دخلت اوضه النوم لقيتها عماله تعيط كده، وقعدت فرحه وقلت لها ايه يا مرات خال، هي اول مره خالي يسافر ولا ايه؟ قالت لي بقول لك ايه بقى يا حوده، مش كل شويه ومش كل مره تيجي انت تعمل لي فيها وتصالحني وخلاص. انا واحده يا عم ليا مشاعر وليا احساس، او انا ما كنتش لاقيه اكل في بيت ابويا ولا ايه؟ خالك من يوم ما اتجوزت هو مسافر مسافر مسافر، وحتى يوم ما هو يعني اما بيقعد معايا ما بيقعدش معايا، ده يا دوب بيجي يروح عند اصحابه يا اما يخلص شغل. كل ده وانا قاعد في ريحه وسايبها تكمل كلام، وسايبها عماله تتكلم، وسبتها خالص ما ردتش عليه. ما هو انا سبتها كل ما تطلع اللي جواها كل ما انا بريحها اكتر، وكل ما انا بريحها في الكلام وهعرف ارد عليها. انما انا لو قطعتها يبقى انا هزيد تعبها اكتر. فسبتها تتكلم تتكلم، ولقيت في اخر الكلام كده وقالت لها وانا ما كنتش لاقيه اكل في بيت ابويا. بصراحه بقى كده يا حوده، خالك ما بيعملش حقوق الشرعيه معايا. انا بصيت لها كده وقلت لها يعني ايه؟ قالت لي يعني هو حياته روتينيه، يجي البيت يغسل ياكل ينام، يجي يقضي اجازته زي ما انتم عارفين كده، يقضيها مع اصحابه وخلاص. وقلت لها يعني ايه؟ فسري لي يا مرات خال. قلت لها، قالت لي
يا عم افهم بقى، خالك لما بيجي الشهرين الأجازة بتوعه بيقعد في البيت، بيروح مع أصحابه، يجي آخر النهار ما بيعملش حقوق شرعية. ولو عمل حقوق شرعية يعني في الأجازة دي كلها ممكن يعمل مرتين تلاتة. لو أنا مراتك، لقيتها عملت سكتة كده وقالت لي لو أنا مراتك، وقصت في عينيا كده وعينها الخضرة برقت كده والدموع نازلة من عينها الخضرة ديت، تسيبني وتسافر؟ ساعتها بقى أنا نسيت إن هي مرات خالي أصلا، ونسيت إن هي يعني المفروض إن أنا أصلا ما بوصلهاش ولا أتكلمها على الكلام ده. قلت لها بصراحة أنت لو مراتي عمري ما هسيبك وما أسافر السفر ده كلته. لقيتها عيطت أكتر. قلت لها أنت بتعيطي ليه بقى؟ قالت لي ما هو خالك مسافر وأنا هفضل لوحدي، وأنت بتقول لو أنا مراتك يعني أنا حلوة أهو. قلت لها يا مرات خالد أنا بقول لك دايما أنت عمرك ما بتكبري، أنت عمرك ما بتكبري، وعمرك يعني أنت عندك 40 سنة كأنك عندك 20 سنة. قالت لي ما بس يا، قلت لها بقول لك إيه، سيبي خالي يسافر المرة دي وأنا معاكي في الرحلة اهوت، ولو عشت حاجة أنا تحت أمرك. قالت لي ما هو اللي أنا عايزاه أنت مش هتعرف تعمله يا أخوي. قلت لها يا ست لو ما قدرتش أعمله هخلي خالي يعمله. قامت ضحكة كده قالت لي ده أنت عيل بكاش، يلا بقى عشان نوصل خالك. طبعا أنا ما كانش في دماغي أي حاجة في التوقيت ده، وخدت خالي ومشيت وسافرنا. وسافر شهر في 2 في 3 كنت بقضيلها طلبات البيت عادي. قال لي إذا في يوم رنت عليا حوالي الساعة 12 بالليل وقالت لي يا حودة أنا عايزاك. إيه يا مرات خالي؟ قالت لي أنا عايزاك في نار عايز تتطفى. قلت لها ايه بس يا مرات خال قوليلي. قالت لي انا عايزاك ما تقعدش لكم كتير. قفلت التليفون وخدت تاكسي ورحت. اول ما دخلت البيت لقيت واحده كانها مستقبله جوزها وجايه من السفر. فقلت لها ايه يا مرات خاله، هو خالي جاي للادي ولا ايه؟ قالت لي خش يا ولا. قلت لها ايه نشفت دمي نار وتعبانه. قالت لي اسمع هقول لك بقى، انت لما خالك جه مسافر قلت لي هعمل لك اللي انا عايزاه. حصل؟ قلت لها حصل. قلت لك مش هتقدر على اللي انا عايزاه، خالك بس اللي يقدر على اللي انا عايزاه. حصل؟ قلت لها حصل. قالت لي طيب خالك مش نزل الا بعد سنة، وانا دلوقتي عايزة 1 2 3. انا برقت وعروقي نشفت وبقيت ببلع ريقي. ايه اللي انت بتقولي ده؟ خلايا يا مرات خال مش هينفع كده. ايه اللي انت بتعملي ده؟ قلت لها قامت قايله لي مش هينفع ايه، انت لازم تعمل اللي انا عايزاه دلوقتي اهو. قلت لها يا مرات خير مش هينفع. قالت لي ما هو انت لو ما عملتش الكاميرات جايباك وانت داخل البيت، هرن على خالك واقول ان انت جيت بالليل والكاميرات جايباك عشان تتهجم على مرات خالك. شوف بقى خالك هيعمل فيك ايه، هيخلي عيشتك سواد. قلت لها بقول لك ايه، انت جايه تقلبي الدنيا علينا. قالت لي ما تحسي بقى يا محمود. حودة احس بيه بقى يا حودة. اول ما قالت لي يا حودة وحطت ايدها على كتفي ما بقتش هدى خالص، ولا بقيت محمود، ده انا بقيت حداية. وحصل اللي حصل بيني وبين مرات خالي في الليلة دي. ايه اللي حصل وايه اللي تم ممكن تعرفوا بروابط التواصل الاجتماعي في صندوق الوصف، هتعرفوا القصة بالتفاصيل هناك. وخدت بعض في الليلة دي بعد ما خلصت وروحت حسيت بزعل كبير قوي، ولقيتها بترن عليا بتقول لي هي يا حودة. قلت لها يا حودة ايه بقى ينفع اللي انت عملتيه ده؟ يعني يا مرات خالة انا مستجدعك. قالت لي يا حودة ما انت خالك دايما مسافر، وبصراحة بقى الليلة ديت لو ما كنتش جبت كنت جبت حد من بره. بصراحة يا حودة بقى اللي بيدفع التمن ده كلاته هو المفروض خالك اللي يتحاسب على ده كلاته. ما هو انا واحدة مش بنت ناس يعني جاية تاكل وتشرب وخلاص، انا ليا حقوق. ولقيتها بتتكلم على اساس يعني ان جوزها مسافر وما بيديهاش حقوقها وكده. وطبعا يا جماعة هي معاها حق، معاها حق في اللي حصل بينها وبين جوزها، بس معاش حق في اللي حصل مع حودة. طبعا حودة ده كان بالنسبة لها كده فترة ومعدية. فانتم من رأيكم هي تعمل ايه في حياتها مع واحد جوزها دايما مسافر وما بيقعدش معاها، وطلبت الطلاق اكتر من مرة، وكل ما تطلب الطلاق جوزها يجي يراضيها، بس في النهاية بقت في مشكلة وبقت في فيصل بينهم وبين بعض واحد اسمه حودة. وحودة حكى قصته اللي حصل بينه وبين مرات خاله. هي طبعا القصة ديت كانت طويلة جدا جدا جدا، بس قصة حودة حبيت أصلها لكم وأجيب لكم المفيد فيها. وعايزة منكم رأيكم، العيب عند مين؟ عند حودة ولا عند جوزها ولا عند سالي مرات خاله؟ سالي اللي تدفع التمن
ولا عصام خال محمود، ولا محمود نفسه عشان عمل الحاجة ديت؟ مستنية رأيكم في التعليقات. كان معكم منى سامي في قصة محمود مع مرات خاله. لنا قصص كتير، ولو عندك قصة وحابب تحكيها على اليوتيوب، روابط التواصل الاجتماعي في صندوق الوصف وفي أول تعليق مثبت. سلام.